إذا بالنسبة للإكزامان 5 أو الامتحان الخامس بالنسبة للإكزيرسيس 1 donnez la structure des composés A, B, C, D, E, F, G, H et J sans détailler le mécanisme. بمعنى كتعطي لو برودوي بلا ما كتعطي لو ميكانيزم. إذا عندي هاد لي طانوس H3 CH2OH كيرياجي مع BBr3 اللي هو كتسمى تري بروميور دو فوسفور. إذا كنحصل البرودوي A. البرودوي A كيرياجي مع Mg إيثير أنيد كنحصل البرودوي B. البرودوي بي كيرياجي في مرحلة أولى مع ألديهيد كنحصل البرودوي سي ومع سي او 2 كنحصل البرودوي دي ومع استر كنحصل البرودوي او. من بعد عندي نفس الكومبوزي اللي هو الايثانول كيرياجي مع H2SO4 180 دوغري سي كنحصل البرودوي اف. البرودوي اف بدورو كيرياجي مع RCO3H اللي كتسمى البيراسيد كنحصل البرودوي جي. من بعد جي كيرياجي في مرحلة أولى مع البرودوي بي وفي المرحلة الثانية مع H2O كنحصل البرودوي اش. إذا الألسين فغي كما كنلاحظو سي اش 3 سي تريبليزون سي اش كيرياجي مع البرودوي بي اللي حصلت عليه سابقا كنحصل على البرودوي اي. البرودوي اي كيرياجي بدورو مع سيتون كنحصل البرودوي جي. إذا ندوزو الآن إلى التمرين الثاني exercice 2. On réalise les réactions suivantes à partir d'un alcène A. إذا كاين عندي واحد الالسين A اللي خصني نلقى لا ستركتور ديالو. إذا هاد الالسين A من كيرياجي في المرحلة الأولى مع O3 يعني لوزون وفي المرحلة الثانية مع H2O كنحصل البرودوي 2 B يعني واحد لو برودوي B يعني عندي دو زيكيفالون من لو برودوي B. لو برودوي B كيرياجي مع أورغانوماليزيان H3MgBr كنحصل البرودوي C. لو برودوي سي كيرياجي مع H2O كنحصل هاد لو برودوي اللي سميتو دو ميثيل بيوتان دو اول بلس سيل يعني املاح. السؤال الاول ديتيرمين لا ستركتور اكزاكت دو شاكان دي كومبوزي A B et C يعني كتعطي لا ستركتور ديال هاد الكومبوزي A و B و C يعني انطلاقا من هاد يعني كتمشي بطريقه عكسيه. اذا البرودوي فينال اللي لقيناه هو دو ميثيل بيوتان دو اول يعني عندنا لو لون سيستيماتيك يعني كنقدروا نجبدوا لا ستركتور ومن بعد كنبقاو نمشيو بطريقه عكسيه حتى نلقاو هاد الستركتور ديال هاد لي كومبوزي A و B و C. السؤال الثاني on réalise la synthèse suivante à partir du composé B يعني خصني نكون عارف لا ستركتور ديال الكومبوزي B. اذا B كيرياجي مع في المرحله الاولى مع LeAlH4 وفي المرحله الثانيه مع H2O وكنحصل على البرودوي D. لو برودوي D كيرياجي مع SOCl2 اللي كتسمى كلورور دو تيونيل وكنحصل على البرودوي E. Le produit E كيرياجي مع KCnSn يعني substitution nucléophile يعني نوع ديال التفاعل وكنحصل على البرودوي F. لو برودوي F كيرياجي مع H2Ne وكنحصل على هذا البرودوي كما تلاحظوا هذا الستركتور ديال البرودوي اللي كنحصلوا عليه هذا هو البرودوي G. لو برودوي G كيرياجي مع CH3E اون اكسي CH3E كتسمى يودور دو ميثيل يعني اون اكسي بوفره كنحصل على البرودوي H. H كيرياجي مع HGOH اللي كتسمى هيدروكسيد دارجون دلتا يعني لا شالور يعني التسخين كنحصل على البرودوي E بلس G. إذا دوني لا ستركتور دي كومبوزي D E F H I G sans détailler le mécanisme يعني كتعطي الستركتور ديال هاد لي كومبوزي D و E و F و G و H و I و G يعني بلا ما كتعطي لو ميكانيزم يعني كتعطي البرودوي يعني ديريكتومون. إذا بالنسبة للإكزيرسيس 3 التمرين الثالث les réactions suivantes conduisent à la synthèse du linalol يعني هاد اللينالول يعني لو نون تريفيال ولو نون سيستيماتيك هو 3 7 دي ميثيل اوكتا 1 6 دي ان 3 اول يعني عندنا لو نون سيستيماتيك يعني نقدروا نجبدوا يعني لا ستركتور يعني او البنيه او البنيه يعني الصيغه نصف المنشوره. اذا هاد اللينالول اللي كيتسمى لو نون تريفيال او لا لو نون كورون او لا لو نون اوزيال ديال هاد الكومبوزي يعني ما كيعطي حتى شي فكره على البنيه يعني هاد لو نون تريفيال. بار كونطخ لو نون سيستيماتيك يعني نقدروا نجبدوا منه لا ستركتور ديال هاد الكومبوزي. اذا هاد الكومبوزي هو الكول تيربينيك تري utilisé en synthèse organique. اذا دوني لا ستركتور دي كومبوزي A jusqu'à B sans détailler le mécanisme يعني كتعطي لو برودوي بلا ما كتعطي الديتاي ديال هذاك لو ميكانيزم. اذا عندي هاد الكومبوزي اس سي تريبليزون سي اش اللي كيتسمى الايثين. اذا كيرياجي مع ان ا ان اش 2 اللي كيتسمى اميدور دو الصوديوم اللي هي اون باز تري فورت. اذا كنحصل على البرودوي ا. لو برودوي ا كيرياجي في المرحله الاولى مع السيتون في المرحله الثانيه مع اش 2 او وكنحصل على البرودوي بي. بي كيرياجي مع اش 2 بي دي ديزاكتيفي يعني هيدروجيناسيون كاتاليتيك وكنحصل على البرودوي سي.
سي بدورو كيرياجي مع اش بي ار بيروكسيد وكنحصل البرودوي دي اللي لا فورمول ديالو سي 5 اش 11 او بي ار، بمعنى انه مني نلقى نرسم لا ستركتور ديال دي كنقارنها مع هاد الفورمول جينيرال وكنشوفوا واش كيطابقوا او لا. اذا من بعد الدي كيرياجي مع اش 2 اس او 4 اللي كيتسمى اسيد سلفوريك اللي هو حمض وكنحصل البرودوي او بلس البرودوي اف. إذا هذا السؤال l'un des deux produits E et F est majoritaire dire lequel et pourquoi، بمعنى أن مني غادي نرياجي لو برودوي دي مع H2SO4 كنحصل على دو برودوي E و F، يعني واحد فيهم يكون ماجوريتير والاخر مينوريتير، يعني كتقول هنا واحد فيهم اللي هو ماجوريتير و pourquoi هذا البرودوي ماجوريتير. إذا on fait le magnésium de produit majoritaire et on obtient G، بمعنى أنه من نلقى الماجوريتير من بين هاد الجوج، يعني هذاك الماجوريتير كنزيد عليه المغنيسيوم ام جي وكنحصل على البرودوي جي، والجي غادي يرياجي مع الفورمالديهيد مع اش 2 او وكنحصل على البرودوي اش كيرياجي مع اش بي ار وكنحصل على البرودوي اي اللي لا فورمول ديالو هي سي 6 اش 11 بي ار، بمعنى مني نكتب او نرسم لا ستركتور ديال اي كنقارنها مع هاد لا فورمول جينيرال وكنشوفها واش كيطابقوا. اذا الا كانوا كينطابقوا راه الامر يعني غادي في الطريق الصحيح، ما كانوش كينطابقوا خصني نعيد النظر في هذوك واش ارتكبت شي خطا في هذوك لي سويت رياكسيون. من بعد اي كيرياجي مع ام جي ايتير وكنحصل البرودوي جي، يعني غالبا نحصل اورغانو مغنيسيا، يعني هذا يكون ديريفي الوجينيك لي ام جي ونحصل اورغانو مغنيسيا. من بعد عندي هاد نفس الكومبوزي كيرياجي مع ان ا ان اش 2 كنحصل البرودوي كا كيرياجي مع الديهيد وفي المرحله الثانيه مع اش 2 وكنحصل البرودوي ال كيرياجي مع اش 2 بي دي ديزاكتيفي يعني هيدروجيناسيون كاتاليتيك وكنحصل البرودوي ام كيرياجي مع كا 2 سي ار 2 او 7 اللي هو اوكسيدون فور وكنحصل البرودوي ان، يعني جي يعني هذا البرودوي جي اللي حصلت عليه كيرياجي مع ان كما كتلاحظوا وكنحصل على البرودوي او. من بعد او كيرياجي مع اش 2 يعني لو وكنحصل على البرودوي بي اللي هو لينالول واللي عطينا يعني لو نون سيستيماتيك ديالو. اذا بالنسبه للسوليوشن اولا الحل ديال هذا ليكزامان، اذا بالنسبه للاكزيرسيس 1 عندي هذا الايثانول H3CH2OH كيرياجي مع بي ار 3 تري برومور دو فوسفور، كنبدل فقط او اش بي ار كما كتلاحظوا كنبدل فقط او اش بي ار. هذا هو البرودوي البرودوي كيرياجي مع ام جي ايثر انيت، يعني كنحس هاد ام جي كتنسير ما بين بي ار والكربون وكنحصل على اورغانو مغنيسيوم. اذا هذا هو البرودوي بي كيرياجي مع الديهيد H3C دبليزو او اش، هنا كندير لي شارج بارسيال يعني دلتا موان دلتا بلس، لان كنعرفوا بان الكربون بلوس الكترونيغاتيف من المغنيسيوم، هنا دلتا موان دلتا بلس لان الاكسجين بلوس الكترونيغاتيف من الكربون. ديما النيكليوفيل كي اتاكي الالكتروفيل هاد لي دو الكترون كينضافوا فوق الاكسجين، ندير هاد الاير ديال الاورغانو مغنيسيوم كيتفيكسا في هاد كما كتلاحظوا في هاد الكربون ديال الكربوني كما كتلاحظوا او موان. كنزيد ام جي بي ار بلس. اذا من بعد كيرياج هاد الكومبوزي كيرياجي مع اش 2 اللي هو اش ليزون او اش، كندير لي شارج بارسيال ديما او موان كي اغاشي اش ديال اش 2 او ديبار ديال او اش موان وكنحصل على هاد يعني كنرسمو كيف ما هو فقط كنزيد عليه اش كما كتلاحظوا الكول. اذا هذا هو البرودوي سي. من بعد البرودوي بي كيرياجي مع سي او 2 اللي هو سي دبليزو او كندير لي شارج بارسيال دلتا موان دلتا بلس دلتا موان دلتا بلس، ديما الموان كتاتاكي بلس ترانسفير دو شارج وكنحصل على هاد الانترميديا كما تلاحظوا. من بعد كيرياجي مع اش 2 دلتا موان دلتا بلس او موان كي اغاشي اش ديال اش 2 والديبار ديال او اش موان كنحصل على هاد البرودوي كما تلاحظوا كنزيد فقط هنايا اش. اذا هذا هو البرودوي دي. لو برودوي بي بدورو عاوتاني كيرياجي مع بيراسيد، اذا دلتا موان دلتا بلس دلتا موان دلتا بلس الموان كتاتاكي بلس ترانسفير دو شارج فوق الاكسجين وكنحصل على هاد الانترميديا كما تلاحظوا كنزيد هنايا ام جي بي ار. من بعد هاد لي دوبلي ليبر كي نضاف فوق هنا فوق هاد ليزون كيشكل رابطه ثنائيه الديبار ديال او ار 2 كما تلاحظوا في هاد الحاله هي او سي اش 3. اذا كما تلاحظوا كنحصل على سيتون بلس او ار او سي اش 3 موان كما تلاحظوا كنزيد هنايا ام جي بي ار بلس. من بعد هاد السيتون كيرياجي مع اورغانو مغنيسيوم كيكون اون اكسينيا بوفره، هنا كندير لي شارج بارسيال دلتا موان دلتا بلس دلتا موان دلتا بلس النيكليوفيل كي اتاكي الالكتروفيل ترانسفير دو شارج وكنحصل على هاد الكومبوزي كما تلاحظوا. من بعد كيرياجي مع اش 2 او موان كاغاشي اش ديبار ديال او اش موان اللي هو ايون هيدروكسيد وكنحصل على هاد البرودوي كما تلاحظوا الكول. اذا هذا هو البرودوي او.
من بعد الايثانول كيرياجي مع H2SO4 180 دوغري سي. يعني هاد الطريقه ديال التفاعل نقدر نكتبها بهذا الشكل: H بلس دلتا، يعني H بلس جاي من H2SO4 اللي هو اسيد سلفوريك، ودلتا هو لا شالور يعني 180 دوغري سي، يعني تقدر تكون 180 او لا 200، يعني المهم كتعبر على لا شالور او لا الحراره سخين. اذا هنايا كنحيد او اش و اش من ذرتي كربون متجاورتين، كندير ديزيدغاتاسيون ديال الكول، كنحيد او اش من هذا الكربون و اش من هذا الكربون، وهنا كتفورما ليزون دوبل وكنحصل على هذا الكومبوزي. اذا هذا هو البرودوي اف. البرودوي اف كيرياجي مع ار سي او 3 اش اللي هو البيراسيد اللي لا فورمول ديالو بحال هذا الشكل. اذا كيتسمى البيراسيد. هذا الاكسجين بيراسيد بحال اسيد كربوكسيليك زايد على الاسيد كربوكسيليك بان اتوم دوكسيجين. اذا هذاك الاكسجين اللي زايد على الاسيد كربوكسيليك كيتفيكس ما بين هاد جوج ذرات ديال الكربون، وكنحصل على واحد الكومبوزي سميتو ايبوكسيد. اذا هذا الايبوكسيد هذا هو البرودوي جي. من بعد البرودوي جي كيرياجي مع بي اللي هو اورغانومغنيزيا، كندير لي شارج بارسيال دلتا موال دلتا بلس لان الكربون بلوس الكترونيغاتيف من المغنيسيوم. هنايا دلتا موان دلتا بلس لان الاكسجين بلوس الكترونيغاتيف من الكربون. كندير النيكليوفيل كي اتاكي الالكتروفيل، ترانسفير دو شارج كتفك ليا السيكل وكنحصل على هذا البرودوي كما كتلاحظوا. من بعد هذا البرودوي كيرياجي مع H2O. H2O هي H ليزون او H او موان كس اغيشي H من H2O كديبار ديال ايون هيدروكسيد وكنحصل على الكول. اذا هذا هو البرودوي H. من بعد عندي السين فري كيرياجي مع اورغانومغنيزيا. حنا قلنا بان الاورغانومغنيزيا هما لي باز لي بلي فورت في الشيمي اورغانيك. اذا هنايا عندي دلتا موان دلتا بلس لان الكربون بلس الكترونيغاتيف من المغنيسيوم. اذا هنايا غتصرف كوم ان باز. اذا كما تلاحظوا الاورغانومغنيزيا اي اغاشي اش هيدروجين اسيد ديال السين فري، لان الالسين فري قلنا اهم حاجه اهم خاصيه عنده هو ان هذاك الهيدروجين اش ديالو كيكون اسيد. اذا كنحصل على هاد سي اش 3 سي اش 2 منها اغاشي اش تولي سي اش 3 ليزون سي اش 3 اللي هو الكان بلس اي ايون اسيتيلو كما تلاحظوا. هذا هو البرودوي اي. من البرودوي اي كيرياجي مع السيتون كما تلاحظوا دلتا موان دلتا بلس كندير لي شارج بارسيال في الجروبمون كربونيل. هذا النيكليوفيل كي اتاكي الالكتروفيل، ترانسفير دو شارج فوق الاكسجين وكيتليا مع السيتون كما تلاحظوا. كنزيد هنايا ام جي بي ار بلس. هذا هو البرودوي كيرياجي مع H2O او موان كس اغاشي اش من H2O وكنحصل على هذا الالكول كما تلاحظوا. اذا هذا هو البرودوي جي. بالنسبه لليكزيرسيس 2 لي ستركتور دي كومبوزي A B et C. اذا عندي هذا الكومبوزي A كما تلاحظوا السين اللي لا ستركتور ديالهم دايره بهذا الشكل، كيرياجي مع O3 H2O كنحصل على 2 B يعني 2 يعني كوبيور اوكسيدونس بهذا الشكل. الكومبوزي بي اولا البرودوي بي كيرياجي مع سي اش 3 ام جي بي ار يعني اورغانومغنيزيا. هنايا دلتا موان دلتا بلس كندير لي شارج بارسيال دلتا موان دلتا بلس ديما النيكليوفيل كي اتاكي الالكتروفيل، ترانسفير دو شارج وكنحصل على هاد الانترميديير كما تلاحظوا او هذا البرودوي. هذا هو البرودوي سي. البرودوي سي هاد او موان كي اغاشي اش من H2O كما تلاحظوا وكنحصل على هاد 2 ميثيل بيوتان دو اول بلس سيل كما تلاحظوا. هذا هو البرودوي اللي نحصل عليه يعني فقط او كي اغاشي اش من H2O بلس سيل. اذا بار كونسيكون يعني الستركتور ديال لالسين ا هو هذا، هي هاد لا ستركتور ديال لالسين ا. الستركتور ديال بي كما تلاحظوا سي اش 3 سي 2 ليزو او سي 2 ا 5. الستركتور ديال سي هو هاد الكومبوزي كما تلاحظوا. اذا بالنسبه للسؤال الثاني لي ستركتور دي كومبوزي دي او اف اش اي جي سون ديتايي لو ميكانيزم. يعني حصلت على الستركتور ديال الكومبوزي بي اللي هو سيتون كيرياجي مع ال اي ا ال اش 4 بوي اش 2 او. هنا فقط كنفيكسي اش في الاكسجين و اش في الكربون ديال دوبل ليزون، وليزون دوبل كتولي ليزون سامبل وكنحصل على الكول. من بعد هذا هو الكومبوزيت دي. من بعد كيرياجي مع اس او سي ال 2 يعني او اش كنبدلها بالسي ال فقط، وهذا هو الكومبوزي او. او كيرياجي مع كاس سي ان، هنايا كنبدل فقط سي ال بالسي ان. اذا هذا هو البرودوي اف. اف كيرياجي مع اش 2 ان اي يعني كنحصل على هذا الكومبوزي كما تلاحظوا، يعني كنزيد فقط هنايا اش وهنايا اش وكنحصل على هذا الكومبوزي اللي هو امين بريمير. هذا هو الكومبوزي جي. الكومبوزي جي اللي هو امين بريمير كيرياجي مع سي اش 3 اي اون اكسي. هنا كنبدا رياكسيون اللي سميتو اليميناسيون دو اوفمان، يعني كندير لي شارج بارسيال دلتا موان دلتا بلس لان اليود بلوس الكترونيغاتيف من الكربون. هنا الازوت كتكون عنده واحد دوبلي ليبر اللي كتعطي هذاك الكاركتير نيكليوفيل ديال هذه هي اللي كتعطي هذاك الكاركتير ديال النيكليوفيل. اذا النيكليوفيل كي اتاكي الكتروفيل ترانس ديبار ديال اليود
وكنحصل يعني كندير الالكيلاسيون ديال هاد الازوت هذا. اذا كندير له 3 ميثيل كما كتلاحظوا، وكيولي شارجي بوزيتيف، عنده ان شارج بوزيتيف بلس اي موان. اذا هذا هو البرودوي اش. البرودوي اش كيرياجي مع اش جي او اش اللي كتسمى هيدروكسيد دارجون، يعني كتفكك الى اش جي بلس او اش موان. يعني كنرسم نفس الانترميديير فقط بلاص اي كندير او اش موان اللي هي جايه من اش جي او اش اللي هي اون باز فورت. اذا لا باز، هاد لا باز كتاغاشي الهيدروجين اون بوزيسيون بيتا كما كتلاحظوا. لي دو الكترون كينضافوا هنا كيشكلوا رابطه ثنائيه ديبار ديال لامين تيرسيير اللي هو ان بون غروبمون بارتون. اذا دلتا كنحصل على السين كما كنحدوا هاد سي اش 3 سي اش 2 اختزلناها في سي 2 اش 5 سي سي اش 3 دوبليزون لي فورمات سي اش 2. اذا هذا السين اللي هذا هو البرودوي اي بلس يعني النيكليوفيج اللي هو لامين تيرسيير كما تلاحظوا اللي دار ديبار من لا موليكول. اذا هذا هو البرودوي جي اللي هو ان بون غروبمون بارتون. بالنسبه ليكزيرسيس 3 عندي السين فري كما كتلاحظوا اللي كيتسمى الايثان ولا الاسيتيلين. الاسيتين هو لو نون تريفيال والايثان هو لو نون سيستيماتيك، ولابارونس ديالو سي ان غاز انكولور يعني غاز عديم اللون. اذا كيرياجي مع ان اي ان اش 2 اللي هي اون باز تري فورت كتاغاشي اش هيدروجين اسيد ديال الاسين فري كنحصل على هذا الايون اسيتيلور. من بعد هذا هو الكومبوزي ا. من بعد كيرياجي مع في المرحله الاولى مع السيتون، في المرحله الثانيه مع اش 2 او. كندير لي شارج بارسيل دلتا موان دلتا بلس في الجروبمون كربونيل. ديما هاد الدوبلي ليبر ديال الكربانيون كتاتاكي الالكتروفيل ترانسفير دو شارج و او موان اي اغاجي اش من اش 2 او كما كتلاحظوا. اذا كنحصل على سي تريبليزون سي فيكسا فيها سي اش 3 سي اش 3 او موان اغاجات اش من اش 2 او وزدنا له اش باش تولي الكول. اذا هذا هو البرودوي بي. البرودوي بي كيرياجي مع اش 2 بي دي يعني بي دي بالاديوم يعني كاتاليزور بلاص بي دي يقدر يكون نيكل ولا بلاتين. اذا هنايا كندير هيدروجيناسيون كاتاليتيك يعني هذا هو لو سون رياكتيف يعني اش انفيكسي في الكربون والاش الثاني في الكربون الثاني وكنحصل على هاد البرودوي سي. اذا سي كيرياجي مع اش بي ار بيروكسيد يعني كندير رياكسيون راديكالير يعني رياكسيون داديسيون selon la règle anti-Markovnikov يعني اش يتفيكس في الكربون لو موان هيدروجيني و بي ار في الكربون الثاني. وكنحصل على هاد البرودوي كما كتلاحظوا هذا هو البرودوي دي اللي لا فورمول ديالو سي 5 اش 11 او بي ار. يعني مني كنرسم لا ستركتور ديال الكومبوزي اولا ديال البرودوي كنقارنو مع لا فورمول كنشوف واش يعني صحيح او لا. من بعد البرودوي دي كيرياجي مع اش 2 اس او 4 يعني اش 2 اس او 4 كتعطيني اش بلس. يعني هنايا كندير ديزيدراتاسيون ديال الكول كنحيد او اش و اش من ذرتي كربون متجاورتين يعني حيدت او اش من هذا الكربون و اش من هذا الكربون وذرتي الكربون اللي حيدت منهم او اش و اش تفورمات بيناتهم رابطه ثنائيه. اذا هذا هو البرودوي او بلس البرودوي اف. اذا كما كتلاحظوا لان هنا عندي دو بوسيبيليتي ديال الاليميناسيون ديال الهيدروجين يعني عندي غير بوسيبيليتي وحده ديال الاليميناسيون ديال او اش من هذا الكربون ولكن بالنسبه للهيدروجين عندي دو بوسيبيليتي. البوسيبيليتي الاولى والثانيه كنرسمهم بجوج كنرسم لي دي ستركتور كنشوف اين هو لو بلو الماجوريتير واين هو المينوريتير على حسب على حسب لا ريغل دو سيدزيف. اذا هنا ريغل دو سيدزيف كتقول بان لوسك دو بوسيبيليتي ديليميناسيون دو بروتون اكزيست on obtient l'alcène le plus substitué. L'alcène le plus substitué هو l'alcène le moins hydrogéné. يعني كنشوف ذرتي الكربون ديال دوبليزون كما كتلاحظوا ذرتي الكربون ديال دوبليزون كنشوف فيهم شحال مرتبطين هذوك ذرتي الكربون شحال مرتبطين مع ذره هيدروجين. كما كتلاحظوا هاد لي دو كربون مرتبطين مع هيدروجين واحد، هاد لي دو كربون مرتبطين مع زوج ذرات ديال الهيدروجين. اذا يعني كنشوف هذوك جوج ذرات الا كانوا مرتبطين باقل عدد من ذرات الهيدروجين هذاك هو l'alcène le plus substitué وهذاك هو l'alcène majoritaire selon la règle de Seyds. اذا هذا هو l'alcène هو الموان هيدروجيني. اذا هذا هو l'alcène le plus substitué. اذا هذا هو الماجوريتير وهذا هو المينوريتير. بالنسبه للماجوريتير كيف ما تلاحظوا هذا هو l'alcène البرودوي ماجوريتير كيرياجي مع ام جي. اذا كنحصل على اورغانومانيزيا من هذا هو البرودوي جي كيرياجي مع فورمالديهيد مع اش 2 او يعني هذا يكون نيكليوفيل يعطيك الالكتروفيل و او موان اش اغاشي اش من اش 2 او وكنحصل على هاد البرودوي كما كتلاحظوا يعني او اش جايه من اش 2 او. اذا هذا هو البرودوي اش كيرياجي مع اش بي ار كندير هنا رياكسيون داديسيون سولون لا ريغل دو ماركوفنيكوف يعني اش يتفيكس في هذا الكربون لو بلو هيدروجيني و بي ار في الكربون الثاني وكنحصل على هاد البرودوي كما كتلاحظوا البرودوي اي اللي لا فورمول ديالو سي 6 اش 11 بي ار.
من بعد هذا البرودوي كيرياجي مع ام جي ايثر انيتر كنحصل على اورغانومانيزيا. هذا هو البرودوي جي. من بعد عندي هذا الكومبوزي اش سي تريبليزون سي اش كيرياجي مع ان اي ان اش 2 اللي هي اون باز تري فورت اللي كتسمى اميدور دو صوديوم. كتاغاشي هاد اش كنحصل على الايون اسيتيلور. من بعد هذا هو البرودوي كا. هذا البرودوي كا كيرياجي مع الديهيد ومع اش 2 او، يعني كندير لي شارج بارسيال دلتا موان دلتا بلس. هنا هاد دوبلي ليبر يعني اللي كتعطيه ديال الكربانيون كتاتاكي الالكتروفيل ترانسفير دو شارج فوق الاكسجين غيولي او موان كي اغاشي اش من اش 2 او وكنحصل على هاد البرودوي كيفما كتلاحظوا. هذا هو البرودوي ال. البرودوي ال كندير له الهيدروجيناسيون كاتاليتيك كيفما كتلاحظوا، يعني اش يتفيكس في هذا الكربون اش في الكربون الثاني وليزون تريبلكس ولي ليزون دوبل. اذا هذا هو البرودوي ام كيرياجي مع K2 CR2O7 اللي هو اوكسيدون فور، يعني كنحصل على هذا البرودوي كيفما كتلاحظوا. يعني هذا الكول سكوندير ملي كنديروا الاكسيداسيون كيولي سيتون كيفما كتلاحظوا. هذا هو البرودوي ان. لو برودوي جي كيرياجي مع البرودوي ان اللي حصلنا عليه سابقا. اذا هنايا عندي اورغانومانيزيا، يعني كندير لي شارج بارسيال دلتا موان دلتا بلس. هنا سيتون كندير لي شارج بارسيال دلتا موان دلتا بلس. ديما النيكليوفيل كي اتاكي الالكتروفيل ترانسفير دو شارج وكنحصل على هاد الانترميديير كما كتلاحظوا. هاد البارتي ديال الاورغانومانيزيا كتفيكسا في هاد البارتي ديال السيتون كما كتلاحظوا. كنوتراليزي ب ام جي بي ار بلس. كنزيد هذا هو البرودوي او. كنزيد اش 2 او اش 2 او راه هي اش ليزون او اش لي شارج بارسيل دلتا موان دلتا بلس. ديما او موان كي اغاشي اش من اش 2 او وكان او ديبار ديال الايون هيدروكسيد وكنحصل على هاد البرودوي بي. هذا هو اللينالول اللي كتسمى لينالول اللي لو نون سيستيماتيك ديالو هو 3 7 ديميثيل اوكتا ان 6 دي ان 3 اول. اذا هادو في المعطيات ديال التمرين ديال ليكزيرسيس 3. اذا في الاول عندي لو نون سيستيماتيك اللي غادي ديال لو برودوي اللي غنحصل عليه لو برودوي فينال. اذا مني كنكتب اولا كنرسم يعني لا ستركتور ديال لو برودوي فينال كنقارنها مع لو نون سيستيماتيك اللي معطيه في ضمن لي دوني ديال ليكزيرسيس وكنشوفوا واش هذيك لا ستركتور اللي رسمت واش صحه او لا. اذا هنايا مني رسمنا لا ستركتور ديال هاد اللينالول يعني كنقارنوها مع لو نون سيستيماتيك. اذا نبريسيزي لا شين برينسيبال. اذا هذه هي لا شين برينسيبال. كندير نيميروطاسيون 1 2 3 4 5 6 7 8. كنشوف لو غادي كنشوف لا شين برينسيبال عندي اوكت يعني 8 ذرات ديال الكربون. اذا عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 عندي 8 ذرات ديال الكربون. عندي في 3 وفي 7 عندي ديميثيل، يعني في الكربون رقم 3 وفي الكربون رقم 7 عندي دو جروبمون ميثيل. اذا كما كتلاحظوا في الكربون رقم 3 عندي ميثيل، في الكربون رقم 7 عندي ميثيل. كما كتلاحظوا 3 7 ديميثيل اوكتا يعني شرحناها ديال لا شين برينسيبال. في ال 1 و 6 عندي دي ان، يعني في الكربون رقم 1 وفي الكربون رقم 6 عندي دو ليزون دوبل. كما كتلاحظوا في ال 1 يعني ملي كنقول بان ليزون دوبل كاينه في ال 1 راه تكون ما بين ال 1 و 2، ويمكن نقولوا كاينه في 6 راه تكون ما بين 6 و 7 كما كتلاحظوا في ال 1 و 2 و 6 و 7. اذا كما تلاحظوا عندي دو ليزون دوبل في ال 1 و 6 وفي 3 عندي اول، يعني في الكربون رقم 3 عندي جروبمون هيدروكسيل كما تلاحظوا لا ستركتور صحيحه. اذا الى هنا ينتهي الفيديو. اضغطوا الان على الرابط الموجود اسفل الفيديو في الوصف. غتلقاو هذا الاكزامان يعني على شكل بي دي اف، يعني ممكن ترجع له في اي وقت. اذا هذا هو البي دي اف اللي غتلقاوه اسفل الفيديو، يعني اسفل الفيديو في الوصف في الديسكريبسيون. كما تلاحظوا هذا هو الشيء اللي شرحناه في الفيديو غتلقاوه على شكل بي دي اف موجود، يعني ممكن ترجع له في اي وقت. اذا هذا هو اخر يعني فيديو في الدرس. اذا يعني حظ موفق للجميع.